اخواني في هذا الفيديو فريق الوداد مشى عند قبيلة الكراغلة بالجزائر، ودائما خرج لنا هذا البوق، بوق العسكر حفيظ دراجي. قالك الاتحاد المغربي لم يطلب هذه المرة تصريحا لعبور الاجواء الجزائرية مباشرة من الدار البيضاء كما فعل بمناسبة الشان. هذا معتوه ما تفرق لا بين نادي ولا اتحاد ولا شيء. نادي الوداد لا علاقة له بالاتحاد وهو حر في قراراته. واش نتوما منظمين هاد العصبة الأبطال الإفريقية عندكم في الجزائر؟ جميع الفرق تلعب في الجزائر وحنا ما فراسناش ولا شنو؟ وقال لك في الأخير مرحبا، وهذا هو الترحيب. استقبال العصابة عصابة العسكر بالمطار كان استقبال مستفز، وتعرضوا الأجهزة الإعلامية ديال الفريق الوداد للمضايقات، وصادروا جميع معدات التصوير الخاصة بالفريق. وقال لك إلى غاية العودة إلى المغرب عاد باش يرجعوا لهم أجهزة ديال التصوير. لا هذه لا ردوا لهم ديك المعدات ديال التصوير. وشوفوا دابا معايا هاد الكراغيله وهاد الابواق ديال النظام العسكري في الجزائر. شو الاستقبال هنايا، مصيفطين لهم واحد الكار هنا مهترئ. هذا هو الكار اللي كانوا استخدموه في الشان. شوفوا استقبال حديقة الجزائر، حديقة الحيوانات بأتم معنى الكلمة.